طبعا الهدر اللي انا خدت هدر جامد جدا، يعني ما كنتش متخيله صراحه ان انا انزل على ظهري كده. نزلت على ظهري من على البط. دم هدير، تعالي يا غاليه، تعالي شوفي اللي حصل لي. اطلعي يا قلب اختك، تعالي شوفي الوكسه اللي بنت عمك فيه. ده لو شافت المقطع ده هتموت على نفسها من الضحك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. احلى اخوات واحلى امهات، بحبكم في الله. كل الناس الجميله اللي متابعاني من جوه مصر ومن بره مصر على حياتي البسيطه المتواضعه، دايما مصدعاكم بيها. قولي لها الحق امي، قولي لها الحق امي. ايوه، النهارده مش هاممنا بقى سقعه ولا هوا ولا اي حاجه خالص، فقمنا كده بكل نشاط وبكل حيويه. نعمل ايه؟ حبه البط دول، لان زي ما انتم شايفين كده الدنيا بركه خالص، مبركبكين الدنيا، لان البط طبعا بيشرب ميه كتير واكله برده كتير، وانا ما عنديش كفاءه ان انا اكله. طالما كبر كده، طالما كبر على طول يتشط ونحطه في الفريزر، بنكيسه بقى وكده عشان نجيب فيه جديده رمضان ان شاء الله. واحنا طبعا معانا كميه من البط زي ما انتم شايفين كده. ام هدير هتساعدني. قولي لها الحق امي، الحق امي يا نهار اسود. نبدأ يومنا على بركة الله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا اليوم بتاعنا النهاردة من النجمة من بعد صلاة الفجر على طول. أول ما الجو فتح نزلت وتوكلت على الله، وقلت بقى ايه، ننزل بقى نشوف موضوع الطيور ده اللي خاربني بصراحة. طبعا ما شاء الله انا كنت جايبة عدد كبير من البط، والفترة اللي فاتت دي كنت بشيل منه للأكل، يعني كنت باكل منه الفترة اللي عدت دي. فطبعا الكمية اللي موجودة خرباني أكل، فكان لازم ان انا ايه يعني اشيلهم بقى علشان خاطر يوفروا عليا مصاريف ويوفروا عليا اكل، لان انتوا عارفين الجو شتاء وسقعه، والسقعه دي عايزه اكل. وطبعا الطير لو اديتيله اكل كتير في الشتاء يحمل معاكي ويشيله يبقى زي الفل، لكن طبعا عايز كل يوم شقله، واخدين بالكم؟ فاحنا توكلنا على الله وجينا بقى ايه، قلت لام هدير، يا ام هدير البط بصراحه يعني جاي عليا قوي، وبدل ما انا اقعد اصرف عليه ياكل، لا انا هعمله واحطه في الفريزر واجيب فيه تانية ان شاء الله عشان تلحق رمضان باذن الله تعالى. ويبقى يا دوبك هيبقى لو انا جبت دلوقتي على رمضان، هيبقى على رمضان حاجه فله كده. وهنا بقى وقعت هدر. انا ما كنتش متخيله ان انا اكل الهدر ده، يا نهار ابيض. بص. رجلي راحت زحله، بص انا مت على نفسي من الضحك، ما بقتش متخيله المنظر بصراحه. كده البط يا جماعه وزنه بقى ممتاز وبقى كويس، فانا كده مسكته وذبحته علشان خلاص، يعني الطير لما بياخد الوزن الكافي بتاعه بقى خلاص بنخاف منه لا يفرغ تاني. بيبقى مثلا انت اكلتيه وصرفت عليه، فممكن اللي جسمه يفرغ. ومش هكذب عليكم، فيه منه فرغ بسبب ان يعني الكمية كانت كبيرة شوية والاكل كان قليل. ام هدير بقى الله يعطيها العافية، طبعا حاطين بستلة كده من المية. البستلة دي بنستخدمها بس للتنظيف، يعني مستحيل نسخن فيها ميه، مستحيل نعمل فيها اي حاجه، هي للتنظيف فقط. البستله دي بتاعت حماتي طبعا، انا كنت بعمل في الحله اللي احنا بنسخن فيها، لكن ام هدير قالت الحله مش هتنفع، نجيب البستله. طبعا ام هدير ما بتسيبنيش في حاجات اللي هي التقيله زي كده، ما بتسيبنيش حتى لو بعمل شغل اكل عيش ولا حاجه مطلوبه مني برضو ما بتسيبنيش. يعني انا مش بعتبرها ان هي اخت جوزي، انا بعتبرها اختي وحبيبتي، وطبعا انتوا عارفين ان احنا ولاد عم. فهي بصراحه ربنا يعطيها العافيه، ما بتتاخرش عن اي حد في العيله كلها، مش انا بس. يعني ربنا يعطيها العافيه يا رب، ويحبب فيها خلقه كمان وكمان يا رب، اللهم امين. وتلاقيه كده في ولادها كل الخير والسعاده، اللهم امين يا رب العالمين. قعدنا بقى ايه، حطينا الصينيه الكبيره، وانا طبعا من الهدر اللي انا اخدته العبايه بتاعتي اتبهدلت، فانا لبست عبايه تانية. بيبقى هنا ليا هدوم هنا في البيت عشان باجي وبشتغل وبقعد هنا، فغيرت العبايه وقعدنا بقى ننضف البط كده.
في بط كان بيملط معانا وكان يعني بيبقى حلو على طول، ما يتعبناش في التنظيف زي اللي في ايدي وفي ايد ام هدير. وفي بط كان بيبقى فيه سن كتير، كان محتاج بقى ان هو ياكل سن فول والحاجات دي كلها. لكن الفتره اللي عدت دي كان ابو يوسف اللي بيحط، وما كانش بيحط سن فول زي ما انا قلت له. يعني انا قلت له يا ابو يوسف حط سن فول عشان لما اجي انضف البط يملط معايا وما يبقاش فيه ريش صغير. فبصراحه في شويه كده تعبونا وهدوا دراعتنا، لكن ما سيبناهمش الا لما اتنضفوا. وكمان يعني ربنا كرمني كمان وبعت لي ام محمد، عمتي الكبيره اخت ابو يوسف. والناس العسل السكر المسكرتين اللي بيقولوا يا ورد وانتي يعني ليه بتقولوا لاخت الزوج يا عمتي، هو سلو هنا كده اللي هو يا عمتي، زي اللي هو بقى الزوج اكنه اب لزوجته، واخته نقول لها يا عمتي ان هو اخو ابونا يعني. انا مش عارفه ازاي، بس انا بقولها كده. لكن هو السلو عندنا ان يعني نقول لاخت الزوج يا عمتي وكده. اهي بتعمل معايا اهيت، ربنا يعطيها العافيه. وادي ام هدير برضو بصراحه يعني الكميه اللي جنبينا ديت برضو عملناها في الاول، ودي ايه اللي شغالين فيه. ام هدير كانت بتنام، فانا قمت صحصحتها كده وبنادي عليها، فراحت فتحت عينيها وهي بتنام. بقول لها انت بتنامي؟ بتقول لي انا بنام. قلت لها اه انا شايفاكي بتنامي. ام هدير والله العظيم كانت عايزه تسلم عليكم، بس عماله تقول لي بقالي كتير ما اتكلمتش معاهم، هتكسف اتكلم وكده. ادعوا لها دعوة حلوة كده بنتمناها في السنة الجديدة، ان كلنا يا رب كل اللي محققش حاجة السنة اللي فاتت يحققها السنة دي، ويشوف اسعد الايام يا رب، ويعوض على الجميع ويشفي كل مريض ويعطي كل مشتاق للذرية الصالحة يا رب العالمين. وانا حلمي انا ان نفسي ربنا يسترني فوق الارض وتحت الارض ويوم العرض عليه، وان ربنا يحقق لي حلمي واقدر ابني الحته بتاعتنا، حته المباني بتاعتنا، ويبقى بيت لاولادي لو ان شاء الله يكون حتى اقدر اعمل لهم اوضه وصاله، مش شرط ابني الحته كلها. لو ربنا رزقني ان انا ابني حتى نصها، يبقى كرم من عند ربنا. ده امنيه حياتي، الامنيه اللي انا بطلبها من ربنا يحققها لي. اول حاجه الستر، وبعد كده ان اقدر اعمل حاجه زي كده. بس طبعا التوفيق من رب العالمين، وما توفيقي إلا بالله العلي العظيم. وأنا بحمد ربنا دايما، اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين، على ما أنا فيه وعلى ما كنت فيه ووصلت لي، اللهم لك الحمد. طبعا ام هدير هتسيبنا وهتمشي في نص البط. طب ليه؟ هنقول جالها تليفون لازم تقومي دلوقتي اهو. وهنا كده في اخر حاجه كانت عملتها، كانت قامت مشيت وتوكلت على الله. وكنت كملت انا بقى وام محمد البط، وجبت بقى طبعا نص كيلو دقيق على نص كيلو رده. وكان لازم ان انا اعمل البط في الرده وفي الدقيق. اولا بضيع زفاره البط، ثانيا بفرك البط من الريش اللي هو الرفيع، السل الرفيع. آه السل الرفيع ده كان لازم يطلع، فانا لازم أنا اعمله بالدقيق والرده واشيطهم على الشعله. كان لازم مسكت الصينيه، طلعت نزلت الريش اللي عليها والميه اللي عليها واتغسلت ووقفتها اتصفت. وبرضو بحط الحاجه بتاعتنا على نظافه، كل حاجه بنعملها بنظافه. اي نعم تعبنا وظهرنا والله العظيم وقع، والله العظيم ظهرنا وقع. فكان لازم ان احنا نعمل كده. الحاجة لازم أن تكون نظيفة، لان احنا اللي بنعملها بايدينا، مش حد تاني عاملها ولا عارفينها بتتعمل ازاي ولا بتتشطف بمية شكلها ايه ولا الكلام ده كله. فانا ما حبيتش ان انا اعمل زي كل مرة وان اجيب الطيور واشطفها في الاطباق ونقعد نغير في مية ونشيل في مية. لا، انا بعد ما عملتهم كده وعملتها بالدقيق وبالردة، خليت ام محمد قعدت على الشعلة طبعا ان هي تشيطها. بصوا انا بعمل اصلا في جسم البطة ازاي، بص انا بعمل في جسم البطه ازاي. بخلي الريش الرفيع كله يطلع منها علشان خاطر لما اجي اشيطه كله ينزل تمام. لازم تتعمل كده، واخدين بالكم؟ لازم اعمل كده اهو بالشكل ده، وتحت الجنح وكده، وانفض الدقيق. طبعا لازم انا انفض الدقيق كويس جدا عشان الدقيق
يعني ما يمسكش في قلب البطايه وانا بشيطها، لازم كله ينزل. بس كان لازم ان انا اعمله كده، انا بوريكم انا بعمل في ايه. وتطلع البطه نظيفه وبيضه وزي القشطه، وكمان ما هياش زفره ولا فيها ريش رفيع ولا سل ولا اي حاجه. من طول حياتنا انا طلعت لقيت اهلي بيعملوا كده، مش هقولك انا اللي مخترعاها. فام محمد قعدت بقى ايه تشيط، وانا قلت انا هنضف انا على الحوض. اعمل بقى كده، اشيل لا مؤاخذة الرجول والجناح وافتحها وانضفها واخليها زي الفل على الحوض، عشان الحوض هسيب المية مية بتجري. مرضتش اعمل في الاطباق زي ما قلت لكم، علشان ما اقعدش اغير في مية واشيل في مية، ويعني بحسها انها بعبكة يعني. اهو بصوا بقى كده، المية بتبقى نازلة عليها وبمسكها في حاجة رفيعة بنزلها وبمشي عليها اول باول، بتبقى البطاية بتاعتي زي الفل. انا ليه بشرح كده؟ بشرح عشان في ناس كتير بيبقى عندها بط وما بتعرفش تنضفه وبتتعب في تنظيفه. وفي بنات بيبقوا مثلا من زينا كده ارياف، بيبقى عندهم بيتجوزوا ناس عندهم طيور وكده، فيتعلموا برضو. تمام. بصوا انا بشيل الزور كده يا جماعه، عشان الزور ده انا هاخده احشيه. يا بنت يا وردة هتحشي زور البط؟ ايوه. انا هشيله وهنحشيه وهوريهولكوا بقى بيبقى عامل ازاي، اكنه حمام. بصوا بيبقى ايه كده هوت، وانا محشيه هيبقى زي الحمامية بالظبط. تمام. فانا بقى ايه، هفتح البط وانضفه كويس جدا جدا جدا، الا وعمتي بتشيطهولي انا باخده على طول اول باول. بس بصراحة هقول لكم انا تعبت، بس كانت احسن من ان انا اعمل زي ما قلت لكم في الاول. الميه بتجري على الطيور بتاعتي، مخليها نظيفه، مخليها زي الفل، مخلياها يعني فتحتها كله كله. ما احتاجتش ان انا اقعد انقع بقى واعمل، لا. طالما البطايه بالذات دون عن الفراخ اتنضفت كويس، يبقى ما شيلش همها، ما شيلش همها زي الفراخ انها تتنقع والكلام ده كله. انا ما نقعتهمش، بس غير ان انا شطفتهم كويس مره واتنين وتلاته، وحطيتهم في ميه كمان بعد ما غسلتهم من الحنفيه. وطبعا القوانص عاملاها لوحدها، بحطها في طبق لوحدها، والكبد لوحدها، والزهر اللي انا بشيله من البطايه برضو بشيله لوحده. وجنح البطايه يا جماعه، الحته الرفيعه دي انا دايما بقطعها، لانها بتعمل زفاره في الشوربه لو انت هتسلقيها. لو هتسلقيها هتعمل زفاره في الشرب، لو هتشويها برضو بتخلي منظر البطايه مش حلو. فانا بصراحه بشيل الجنح الصغير ده، بيبقى فيه حته كمان عظمه كده بتشوك، ما بتبقاش حلوه، ممكن تعورنا، وبيبقى مليانه زفاره، بتبقى مليانه زفاره. والكبد والقوانص، الكبد والقوانص بقى انا هعمل بيهم حاجة تانية. يعني انا حابة ان انا اعمل بالكبد اكلة وبالقوانص كمان اكلة، بحيث بقى يبقى توفير، واوفر كده ان الطيور بتاعتي تبقى يفيض معايا حاجة. وعايزة اقول لكم على حاجة ما اكذبش عليكم، يعني انا هتصرف في يعني في كام واحدة كده، علشان خاطر ان انا ايه، يعني اجيب غيرهم، وكنت محتاجاهم، يعني محتاجة ان انا اتصرف في حاجة منهم. مش هاخدهم كلهم ليا طبعا واحطهم في الفريزر وكده، هيبقى كتير قوي وهياخدوا وقت طويل. فانا شلت منهم حوالي 7، بعتهم. وده مش عيب، طول عمري ان انا بربي طيور وببيعها لو انا محتاجه منها حاجه، ما عنديش اي مشكله في كده. البط بقى كده خليته زي الفل قدامكم، مفيش حاجه بعد كده. الميه بيضه هي ما فيهاش دم ولا فيها اي حاجه، خليتهم زي القشطه. وانا بقى ايه، احطهم على الصينيه كده علشان خاطر ان انا اصفيهم، لان انا بحطهم على ظهرهم شويه، وبعد كده بروح حطاهم بكفيهم على بطنهم، بحيث ان هم يفضوا لي الميه اللي اي حاجه فيهم دم ولا اي حاجه. لكن زي ما انتم شايفين كده الميه بيضه وزي القشطه، مفيش فيها اي حاجه. فانا بشطف البطايه تاني وبحطها على الصينيه، علشان خاطر هكفيها على بطنها. لما اجي احطها في الكيس اكيسها الكيس بقى ما يبقاش فيه اي دم ولا فيه اي حاجه، تبقى البطايه بتاعتي نظيفه، اطلعها من الفريزر ما تبقاش زفره وما تبقاش فيها اي حاجه. انا هعمل بالقوانص اكله، وهعمل بالكبد اكله، وكمان الرقاب دي برضو هعمل بيها برضو أكلة. فيعني كتوفير بقى كده، وان انا اجزأ البط وكده. انا البط بحب ان انا اكيسه صحيح علشان اطلع البطة بطتها. لو انا عايزة اسلقها هقسمها، لو انا عايزة اشويها هتبقى هي سليمة يعني صحيحة وكده. تمام.
حبايب قلبي، انا طبعا بحبكم في الله. يا رب يكون الفيديو عجبكم ونال رضاكم. انا بحبكم في الله، كل متابعيني من داخل مصر ومن خارج مصر وجميع انحاء العالم. ربنا يخليكم ليا يا رب دايما وما تحرمش منكم. اتمنى تشوفوا لي الفيديوهات، تشوفوا لي الفيديوهات كامله، علشان خاطر يعني محتاجه وقفتكم معايا. طبعا انتوا مش مقصرين، بس برضو بأذكركم، وانا عارفه ان انتوا اكيد مش بتبخلوا عليا، بتحبوني وانا كمان بحبكم، وده نعمه من عند ربنا. اتمنى من ربنا يديمها عليا نعمه يا رب. احبكم. ما تنسونيش بقى بلايك وشير واشتراك في القناه على قد تعبنا اليوم. ويا رب يكون الفيديو عجبكم يا احلى اخوات في الدنيا. بحبكم في الله.